يظل يسقسي فيا عليها. وين هي؟ بات تجيب ال contrat. Côté cour, côté jardin. ايه يا سليمان، تخدم هنا؟ ايه صح، في امان. اهلا ومرحبا، تفضلي. اهلا نورا. سي نجيب. واش مجيد شفتها مرة شفيت على اسمها؟ لا لا، حكى عليها سمير بزاف، زيد عرفتها وشفيت عليها. ما جاوبتينيش، حابة ترجعي معايا ولا لا؟ سي مجيد من فضلك. فيها والو. هضر معاك. Voilà. مجيد عطيني السجل. ما عنديش، جا عطيني ال dossier هنا نضرب عليه طلع، عندي واحد الامور لازم نتاكد منها. هذه هي حكايتي مع مجيد، ما يستاهلش حتى نذكر اسمه. ومجيد هذا وين راح؟ ما يهمش، خليني منه. احكي لي شوية على روحك. ملي تكسرت الفرقة تاع المسرح ما زدتش شتك وما تبدلتش على بالك. إيه يا صراحة، انا مشيت للطليان 10 سنين وانا تم، ذقت الحلو والمر وجربت المعيشة بلا كوارت. سوفريت هذوك 3 سنين الاولين ومن بعد درت affaire، لميت شوية دراهم ودخلت للبلاد. درك راني حل شركة تاع l'import export. الحمد لله. ايه عايشك. وانت راك لي في la station هذيك؟ غير كيما بديت تما، عندي واحد 3 ايام برك، كاين واحد الانسان صابني مرمي وصاب لي بلاصة تما، راني شاد بها يدي. ايوا عندك ال permis؟ ايه عندي ال permis. مليحة. انا نحوس على شوفير غدوه، هاي carte visite تاعي، وغدوه روح ليا على 8. كل ما تلقانيش سناني تما. راني نجيك ان شاء الله. عندي une surprise ليك. واش ياكل حبيبي درك؟ انا في الحقيقة واش تاكل انت ناكل انا. لا لا، طلب واش تاكل تاع. لا لا والله سمير، والله واش تاكل ناكل. اتسنى بايله هات. انا ما مدام، لا والله راني نسقسي برك اذا الورق سنياهم السي مجيد. نعم؟ Ah bon، ماشي هو اللي سني. على خاطر مدام ماذا بينا نزربوا شوية في العملية باه نتهناو. هي مدام، هيا بقي على خير، باي. واش فتح؟ تسنى dossier. ريح ريح، درك راهي باينة مجيد خضرة فوق عشاء. كيف خضرة فوق عشاء؟ C'est pas lui qui signe le dossier. انا ما فهمت والو، j'ai rien compris. علاش ما سنيتش ال dossier؟ انا ثاني ما فهمتش. هذه هي الخدمة اللي نكرهها. حقا نسيت ما قلتلكش. ان شاء الله. غير الخير. روح يلا. لقيت واحد صاحبي عندي 10 سنين ما شفتوش، رحت ندير l'essence في واحد la station لقيتو يخدم تم. حكى لي مسكين حياته، تعرفي ميزيريا كحلة، شفني قطع لي القلب نتاعي. عرضتو يتغدى معايا وقلت له روح تخدم عندي. فيك الخير يا سمير، وحاجه مليحة هذه اللي درتها. نعيشك. مجيد؟ وش بيك؟ وش صرا؟ احكي لي وش كاين. خويا اللي في الالمان. وش بيه؟ الخير. مات والصغير عزيز عندي بزاف. الله يرحمه. الله يرحمه. وقتاش؟ اليوم عيطوا لي في التليفون وقالوا لي الخبر. مسكين. ودرك واش ناوي تعمل؟ نروح للالمان. لازم تروح. وقتاش؟ غدوه نمشي نلحق على خويا قبل ما يرميو عليه التراب. حتى شوية دراهم. ما تقلقش روحك، نعطيك ال carnet chèques تاع ال devises ولازم تقوم بالواجب، لازم. نعطيك الصحة ريم. واذا حبيت مجيد نجي معاك. ناين ما تقلقيش روحك، 15 يوم ونجي. صبي لي التاي بالك ما ينحي لي نهر. معليش ربي يرحمه. صغير انا اللي مربيه، ايش اللي بيديش اخويا، ايش اللي بيديش اخويا. صباح الخير. بفضلك وين البيرو تاع سمير؟ نعم تفضل منا دور على يدك اليسرى، البيرو المقابل هذاك هو. صح. هذا ماهوش لعب، هذا انا نجي للصطاد نخلي خدمتي، همنت في خدمتي. هاك تشوف نجيو نشوفوا غير البخس. انا نقول لك انا البارح والله مرقت الليل كامل، انا نحلم غير بالماتش هذا. راك تشوف. لا ماش الريح. يا ضربي ترى مشري. مشري مشري قالوا لي هذا اليوم هذا النهارات لو كذبتهم لا ظهرت صح. وعندك الحق، عندك الحق. وال terrain تاني شو كيفاه مايل؟ terrain صعيبة. في الهبطه وما في الطلعة. terrain صعيبة بصح ما تقول لهمش terrain صعيبة. صعيبة شوف الدون تاعهم هذاك كيفاه. كل ماتش كيجي الغشيم بزاف. ويسلكوا يسلكوا كل هو. ولي كاسكروت وتباع لهنا وكلش كاين. لا لا ساندويتش بالكابويا على بالك. كلش معاه كلش معاه. هيا OK هيا OK. عندك يا سيدي 60,000 متفرج على 30,000 الدخلة الراس الواحد، ودير حسابك. زيد جماعة الشوينغوم، الكاسكروت، الماء، المحاجب، الدخان. ايا OK ايا OK. راكم تشوفوا في الفضيحة اللي راهي لهيه 3-0. هذا راهو ماتش نتاع hand، ماهوش ماتش نتاع foot. شحال من مرة وانا نقول لكم اخطيونا منهم رزايم، راك فزت لكم ال moral، ال moral راهو يكون هنا، هنا مش هنا. ال joueur لا عاد ال moral تاعو ما كانش. انت هذاك النهار نقول لك دير شوية l'échauffement، العب معانا بالو، العب بالو اخويا، راكم سالكين عليها. sponsor من جهة، la publicité من جهة، الماء يجيكم عند خشونكم. واش اخويا باغيين la crème؟ ها العبوا معنا بالو، ما كانش. وانت بو ثلاثة واش جابك؟ اخويا انا سمعت بالشهريه رحت سلكوهم، جيت اخويا 8 شهور ما سلكتش. خليني يا بو ثلاثة نهضر، المرة الجاية لو كان نلعبوا ماتش راهم يهزوا علينا les réserves، كيفاه نلعبوا ب 11 et demi؟ Non. هيا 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 الصور جايين، يلا هيا les entraînements، هيا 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 ballon ballon. صباح الخير عليكم. صباح الخير. صباح الخير. مجيد شكارة، عجبني الماتش تاعكم بزاف البارح، لعبتو يعطيكم الصحة. شنو هو l'attaque تاعكم ناقصة، زاد هلكها ال milieu، لازم لكم ناس قادرين، على هذيك جيت انا اليوم هنا. نشكرك على النصيحة يا أخي، بصح منين رايحين نجيبوا les professionnels؟ راك على بالك شي غالي و ماشي مشكل. نسيت ما قدمتش نفسي، انا manager نبيع ونشري في اللاعبين وعندي الوجد. ماذا بك تفهمنا في هذا الوجد؟ OK. جاني colis من افريقيا في 12 لعب غزلان الله يبارك. خمو مليح، اذا عجبكم الحال ندير لكم prix entre amis. ونقدروا نشوفوا الغزلان هذو؟ راهم في تربص مغلق. شوف على بالك جدد راهم في النيلو، واذا خرج الخبر هاك ولا هاك راحت الصفقة. هي بصح يا خويا هادم لازم نشوفوهم ونتفاهموا معاهم. يا حسرة عليك يا جورج، يا حسرة. وين جورج؟ جورج ويا وحجبتو colis كيما خاوتي الاخرين هذوك، درك راح ندير l'itinéraire هو والحاج ضيوف وخوه الحاج كلوف. يا حسرة يا والله الا سخفتنا يا خويا العزيز، سخفتنا. وقتها نقدروا نشوفوهم. انا معاون نخرجوا من العلانية في مقابله ضد الفريق الاخر. والله شي هذوك راهم ضعاف، لازم يلعبوا معنا حنا ومن بعد نميزوا. Oui OK ما عنديش مشكل، بصح راهو عندكم وليدات ملاح الله يبارك. الصح في 5 من الناس، الحارس عندنا السعيد، عندنا سليمان في ال milieu، وعندنا l'avant-centre، وعندنا الحابس. لو كان جا الباقي كيف هما ياي والله فرعون ما يحكمش فينا تريسيتي. قصدك هذوك هما الخمس اللاعبين الرسميين؟ نعم. ايه ماهمش هنا. Si راهم هنا، ماهمش في التدريب، عندهم récupération. هو راك تعرف شوية عينين الناس وخبيناهم الوقت الشدة. ايا OK متفاهمين؟ متفاهمين يا خويا العزيز. هذا ايا يبا. بارك سيدي بوخلونه. لاباس؟ Ça va الحمد لله. جاب لي ربي شايفك. في ال quartier هذا ندور هنايا. تلعب البالون تاعو؟ Fort brésilien. انا كون عطا ربي راني في l'équipe nationale. شي عيطولك؟ انا يسموني هنا في الحومه هذه صومبا، ومعروف باسم صومبا، واللي ما يعرفش صومبا ماهوش وليد ال quartier. ما تخدمش؟ ها؟ هذه هي خدمتي. سجران الحال. خير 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 من القعاد. من القعاد. شوف يا لا صومبا. نعم. كاين واحد l'affaire صغيرة. هضر بالعقل. كاين واحد l'affaire صغيرة. لو كان يعني تمشي معايا تاكل بها طرف خبز. طرف خبز؟ راني معاك المامات. OK. السمانه هذه راح نديرو فيها ماتش. ها؟ ولا مشكل. سجي روحك وحضر روحك تاكل فيها طرف خبز. تفاهمين؟ تفاهمين. وقتاش تحقنا؟ غدوه. غدوه. ما تحركش، غدوه نجي نديك من هنا. راني قاعد هنا. OK؟ OK. تروح تجي شهر تصيبني هنايا. لا صومبا. OK. وريني ايا OK. ونهب لك football خويا. football طرف خبز، من طاح الخير هذا. نولي نقعد هنايا سجرة الحيط. يوم ماتش غدو ما تعاودش تجي. مرحبا بك. عجبكم؟ C'est normal. هذا هو ال colis اللي قلت لكم كانوا في طرابلس مغلق. نعم ال colis. تاكدوا يا خوتي باللي البطولة تاعكم راح تقضيو عليها انتوما. ان شاء الله. ضربه واحدة. نخدم لكم اللاعبين تاعي سانتوس. سانتوس. الله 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 الله. 16 سنة بالسيف ما تقول لي بابا. سبحان الله. واللي خسرت عليه بزاف دراهم بزاف مانتوس. مانتوس الله يبارك. قول لي يرحم والديك واش من défenseur يقدر يلعب؟ ما كانش. وشنو هو عنده مشكلة صغيرة برك محتم معاها. هنا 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 هنا. خلاص خلاص خلاص. كرامتوس سبانتوس خاوه. كرامتوس ومانتوس. voilà. وهذا قرني بزاف. شقيت على ريو دي جانيرو كان عند خالته. باين باين. كان عند خالته oui. La samba. Les joueurs. La samba. Damba, damba. La damba. ايا OK ايا انا نروح نشرب اخرى. ما تبعدش يا سي مجيد، راني محتاجك. OK. ايه. صح سي مجيد. Un momento equipo, hola señora, hola presidencia, hola entrenador, un pasito alla técnico, ok? Mira el capitano, mira. Numero uno, va Giovino e carne minuto. Numero due, non placito alla trovata, placito alla goccia. Melongino, trompino in me, ok? E tu vas jouer ici. Et grand, il va jouer arrière central. Que le ballon ne passe le joueur le reste. Et moi, capitaine, joue ici là. Oh là, Non, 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 le numéro 2. Non, Abagada, Abagada. شوف أباكيتا. أباكيتا. خليك من الهضرة الزايدة. تشرب في فمك تمرق بنادم ريح. OK. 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 انا capitano di equipo. Non tiro la porta. Je manca ici, donne-moi le ballon, je marque. Ok? Capitano. ايوه كاتو كلمة. Arrivo gardien but, vous restez moi, arrivo marque. شفت البركاتو. Ok? بنقاطو بنقاطو الخطرة هذه ماكم دروك نجيبوها. فهمتني ولا؟ ها؟ خدم غير بالحمراء هذه. الحمراء هذه برك خرج لي هذاك ال deux وال trois وال six هذاك ولعبها. فهمتني؟ الصفرة هذيك نساها. والمناب نتاعك كيما متفاهمين. ها؟ هيا صح. هاي la tactique، هذه tactique ولا خلي. بابا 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 بابا. انت واش راك دير هنا؟ عجبوني les joueurs، عجبوني les joueurs. على بها نسيت روحك ولا؟ اسمع، نسيت روحي. ايه نفرط انا في جبل اللحم. وانا نفرط فيهم؟ يا اخي يا اخي، ياك انت اللي راح تفرط فيهم. سي مجيد يستنى. ماشي تديروا سباردو اخويا. ايه يا مجيد، يلا يلا يا خويا مجيد، يا مجيد، يا سي مجيد، يلا اخويا يلا. يوغا يوغا هوغا بوغا هوغا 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 jouer bon نمشي لك نوغا هوغا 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 هوغا. Ta place continue l'explication de la tactique locale. اهلا. واش رايك في العرض؟ بين قادرين الله يبارك. ما شفتولو هذا غير rodage برك. والمفيد سي مجيد من عندك؟ لا لا والله قلتها برك. شوف انا يا سي ال président، انا راس نطلقوا على 200. ماهوش بزاف شوية سي مجيد. يعني تظن يا سي ال président مانيش قادر نبيعهم ونطلقهم بكثر. حبيت نعطيهم لك انت برك خير ما يديه الفريق الاخر. وش هو 8 ب 200؟ والله باينة bonne affaire. انا قلت ندي 8 هكذا نعاود l'équipe à zéro. 8 ب 200 واش بزاف شوية سي مجيد. ساهله نلقاو لها الحل. انت سلكني في 5 و3. اسمح لي انا. اهلا. واش راك؟ لاباس؟ راني مع السي ال président وعجبو ال colis هذاك مليح. اسمع، زيد شوف لي المرة هذه colis واحد اخر بصح خليه en réserve. ها انا عمي هيا صحة. واش راهي باريس؟ هي لاباس؟ هيا صحة صحة. سال عليك سال عليك. ايه هو يسال عليك، هو يسال عليك. هيا في لامان، هيا صحة. قلت لك سلكني في 5 و3 ديه facilité. هذه ما تقولها يا سي مجيد. ما بيناتناش لو كان ما نساعدوش بعضنا شكون اللي بينا. شوف نزيد نعطيك حل واحد اخر. 3 الاخرين اعطيني la recette نتاع اول ماتش ورانا سالكين. والله يا سي مجيد مع النظرة الاولى اللي شفتك فيها عرفتك باللي راجل ولا كلمة. شوف والله العظيم والله يا غير la recette تاع الماتش تديها قبل ما يبدا الماتش. ودركها شوف هاك المناب نتاع 5 هذا مساجين، ها ومن بعد انا نزيدو نتفاهم. ايا كلشي مبروك، ايا كلشي مبروك. هذه لازم لها conférence de presse وحفله كبيرة كبيرة باش الناس الكل تسمع. Conférence de presse؟ ما كان له، ما كان له المدهش هذه خلاص. تاخذ برايي pas de panique. ورا الماتش الاول دير conférence de presse ونقول لك الصحافة والله ما تحبس من الكتيبة. صح صح يا سي مجيد. اي ابقى على خير سي مجيد. ايا تاو ربي يهنيك. ايا في الامان. في الامان سي مجيد. في الامان. ربي يهنيك. ابقى على خير سي مجيد. ابقى على خير، ابقى على خير. جمهورنا الرياضي مساء سعيد، مساء الخير عليكم. هنا مقابلة الموسم اليوم راح تجري بين فريقين كبار معروفين على المستوى الوطني. جو بهيج، جو ربيعي، أكثر من 60,000 نشوف الجمهور غفير هنايا. اللقاء المصيري اللي جندت له جمعية الأنصار، هنا عدد كبير من الأنصار. واش راك دير هنا؟ الخلعة خويا الخلعة يا ولدي، بلاصتك انت في l'officiel. اسمع يا اخي راك مليح préparer l'équipe. يا متهني يا اخي، قلت لك البارح l'entraînement راهي مشات تريسيتي. شوف دبر راسك، شوف على بالك بلي ما ربحنا حتى ماتش. يا ولدي روح روح، والله اليوم 8 رجعوه ماتش نتاع hand. استعرض بيك استعرض. هيا روح خلينا بنادر نشوفوك. خليك البنادر عليا. ما راك سيدي بوخلول عليك. يلا هيا. سبحان الله، اكثر من 60,000 متفرج جا لمناصرة هذا اللقاء المصيري اللي راح يجري بين فريقين معروفين على الساحة الوطنية. للتذكير جمهورنا العزيز أنه الفريق المحلي راح يدخل أو راح يلعب بأرمضة كبيرة من اللاعبين المحترفين اللي شد حتى انتباه خبراء أجانب جونا من أوروبا. راني نشوف في نوغا صمبا مبيكي، هذو لاعبين خسرت عليهم الفريق، خسر عليهم أموال كبيرة باش يجيبهم هنا. للتذكير فقط انه هذا اللاعبين جونا من افريقيا، خلاو بصمات كبيرة من افريقيا. وكما قلت جمهورنا العزيز انه هذا اللاعبين هذو لاعبين اقوياء جدا، واموال باهظه اللي تصرفت عليهم من قبل مسيرين ومدربين الفريق هذو. كما نشوف بوغا هذا اللاعب المعروف هذا على المستوى الافريقي اللي خلى بصمات كبيرة في افريقيا، بوغا. كذلك موغا اللاعب الممتاز، لاعب وسط ميدان كذلك. ايها السادة والسيدات، راح تنطلق المقابلة بعد قليل. اذا تبدا المقابلة الان، الكره في اخذ ورد بين الفريقين، لكن شيء حير، الفريق المحلي لم يتحرك وكانه حير. سبحان الله، الكره ماهيش تمشي خلاص، الفريق المحلي كانه عمره لعب كره. نتاسف يعني جدا جدا على الفريق هذا. كما قلت لجمهورنا الكريم انه هاد اللاعبين يتقاضوا اموال كبيرة. كما قلت اللاعب كذلك بوغا اللاعب الممتاز يمشي، واسمحوا لي على هذا التعبير، واللاعب موغا يشالي في الكره. وكذلك المسؤولين نتاع الفريق حايرين وقاعدين يشوفوا شي هذا. لكن الان شوفوا كذلك مدرب الفريق يجري بعصا، مدرب الفريق يجري بعصا ورا الفريق نتاعو وكانه يبحث عن شيء، والحاكم يصفر نهاية المقابلة. يا اسف جمهورنا العزيز، نتاسف جمهورنا المحترم، المقابلة توقف والحاكم الان راهو قاعد يدرس في الوضعية. مالا خويا سليمان، كما تفاهمنا كل شيء راه وجد. السلعة هذه لازم توصل غدوه لتونس، واني اتصلت بسي موسى في تونس وراهم يستناو فيك بكل. ما تخافش يا سمير، السلعة توصل باذن الله ونفرحك هذه الخطرة ان شاء الله. على بالك باللي هذا هو ال voyage تاعك الاول. على بالي. تهلا في روحك في الطريق وروح بالعقل. ها هو هنا، ها هو ال passeport تاعك، هاو شوية مصروف. راني نشوف فيك ونتفكر في ايامات المسرح. ايه يا حسرة، وكي ترجع اني عندي لك surprise. واش وقع لك معول عليا نطلع sur scène؟ لا حاجة اخرى، حاجة اخرى. خليوها كي ترجع. D'accord. ريحك وين هو قشك؟ ما كان والو، غير شوية تفتوف واش صابون وكذا وباش نحفف c'est tout. هيا صح، bon voyage. الو فتحة، أني سمير. Bonjour mon ami، واش راك؟ لاباس؟ أمور ماشية الحمد لله. اسمع، أني عيطت لك على واحد القضية. إيه، أني حكمت un grand marché، بصح لازمني واحد قدع. إيه، un homme de confiance. إيه، وحدي ما قدرتش، عندي مشاريع بزاف راك تعرف. إيه، شكون؟ مراد. يا اخي نعول عليك. ايه d'accord اخويا، اني هنا في البيرو، هذه ما نخرجش، كيما تبعتو يلقاني. ايا صحة، ciao bello. مجيد ما شاغيته، عمره ما تكلمني على وكالة الوزير. بس هذه مرة باين منه بالصح. مستحيل نشك فيها. Bon courage وتهلا. كل ما نمشي سمير. صح. نورا اطلعي، ازربي. اسمعي، روحي درك المدام ريم وجيبي لي دواسه من عندها، ونحبك تقنعيها باللي الناس راهم يستناو في السلعة تاعهم من على يومين. روحي درك، هي درك. بصح ما كانش فاش راح نروح. ايه فات، روحي. مسيو سمير، نقدر نديها في طريقي. Merci, c'est gentil. تفضلي. راح نقول لها باش نقنعها؟ على بالي ما تقنعش، بصح لازم نبعدها من الدار. راك تخمم يا مجيد؟ ها؟ لازمها تموت. تموت تموت. يا مامي يا مامي. نورا نستناك ولا نروح؟ لا ميرسي، نكمل شغلي برك ونحكم على التاكسي. صحة صحة. Au revoir. صباح الخير، تفضلي تفضلي. والمدام هنا؟ انت جاية على الملفات، تفضلي. عيب نخليك تستناي برا. معليش، نفضل نستناك هنا. يعني انا قلت بالك تدخلي لداخل و لا معليش. OK 2 secondes. ما جاوبتينيش، تتغداي معايا ولا لا؟ من فضلك سي مجيد، راني مزروبه. علاش راكي تتهربي مني هكا؟ علاه؟ سي مجيد اعطيني الملفات وخليني نروح. ريحي نحكيو. انا كاني نحبك، مستعد مثل كل الاملاك اللي عندي، غير تقعدي معايا برك. اطلقني. اقعدي معايا برك. من فضلك اطلقني. اقعدي معايا برك. اطلقني. صحيحة. تعرفي جايبك جايبك مهما كان الحال. لكن الملف نتاعك. هيا ايه. تعلن المحافظة السامية للأمازيغية عن فتح أبواب المشاركة.